السينيال. مشاونيش عندك ستوب ستوب خليها داك الموطورة من جهتك الشريف شتني السينيال على اليسار زيدها خليها هكا وسير كي دايره السينيال ياك كان ديك المره خرج واحد الدري صاق معايا شي وحده انا وصلت لي في الكومونتي قالت لي ديرنا مترشحه مرات صوت مرات سوق ماشي مدربة تعلم بنت سوق واش قلت انا انت قلتي ماشي مونيتريسه بنت مترشحه هي اللي تسوق السينيال هذا اليمين متكسيريش بزاف يلا دور انا سلامت زعما نديرو مرا كتعلم الامبرياج ديالك عندنا الضخمه الريد قبل والفرع نديرو السينيال عند اليسار يلا سير تبدل الوسط يدور هو ندور حنايا يلا دور رجع الفضل على يديك دوز عندنا السينيال على اليمين بلاتي لومبرياج والفراس كديري بالحساب ديالنا وكاينه الشتا باش ما تكلسيش بديك الطونوبيل يلا ندير واحد شويه باش تبان لي الطريق عاد ابراهيم يلا دور ابراهيم شويه عندي تتكسيري مزيان عاد ندير دوزيام يلا نقلع غير بشويه ابراهيم حاولي تبعدي على اليسار باش ما ترشش الناس بالشتا بلاتي انا مرشوله هشام عندك هنا سير رجع للضو خضر السينيال على اليمين بعد على هاد شويه بلاتي عندك الطاكسي راه موراك دوري مزيان الكرة رجعي لهيه نشد لي من الجهة شويه لعندي بشويه هذا الرياضه والامبرياج فرنسا غادي يقلعوا الكمامات واللقاح امريكا راهم شويه باش ما نرشوش امريكا نخرجوا للشارع وما هم كامل زيد واحد شويه كاين ما امريكان صافي حنا غير والاجباريه نتا مرت خويا قالت لي يلاه ضربتو السن لا كي حيت فرنسا غادي نقلعوها حتى حنا ان شاء الله
تمشي هاد كورونا وتهنى. يلا سير بزاف. خليها تمشي هكا. تحية لناس الشرطة. بعد عليه شوي الرشاش. الباكاج. مزيان. لا من تحت المرة اللي فاتت جات الشمس ولا طاح الشتا مزيانة. الربع ندير برامي نلعب شوية رجلي على لومبريات زيد باش نتحرك شوية. يلا يلا دوزي. داك الطاكسي مورا. فران بدا تمشي من دابا باش ما تجلسيش بيا. الله ليلة هنات. انا نستنى هشام. انا جالسه لا تعطلنا البارح كانت عامرة الدعوة امتحان. مابقاش كيكمل على حساب شحال كاين واحد في الامتحان. اش نقولك وكنمشي تشتي. لا ما كملنا حتى ل5:30. لا ما كانش اليوم. لومبرياج تروازيام. بعد انا رجع عندي. ما تكسيرش تاع لومبرياج بشويه تاع وقال لفتيته جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها السنيور على اليسار ديري بعد عليك. هيدي السنيال ديالك. لا مازال بعدنا على هذاك اللوطو اللي كانت مستاسيون من داك الطاكسي راه موراك. يلا جبدي ليه من بعد ولا حيت انا فاش كنمشي نخدم كنفوت بهاد الطريق حسب التاريخ ديالي في الاتجاه. وغادي يدور. انا نجبد اليمين شويه الجمعة راه خاوية.
فهمتيني. اللي بغات تنزل تخطى حتى نوليو. لا اليوم الشتا ما يخرجش. انت ديري السويق كلاص الزوجة، هي واحد شوية 3 تحت صافي. لا هذيك راه 3 بعدي على الطاكسي بلاتي جبتي لعندي. عنده الحق، راه عنده الباساج ولكن بحال خرج على غفلة. خرج لي على الغفله بقاو مورا اللوطو على اللاصق. لا الاخرى بشويه ما تكسيريش شويه ندير بريم عشان نطم. يا دوزي بعد شويه ليه. يا زين بشويه بشويه. ما خاوية مزيان شويه. بلاتي ما تكسيش بزاف شويه. السيارة على اليسار نمشيو مع التسلا. شويه بعد على مول البسكليت. سكنيش طوبيس ما عندك ماش تخاف سيري خليها تمشي للوطو هاكا. شويه باش من لا موطو مسكر هز رجلي باش ما يطرش. سير بعيد عليها بلاتي عندك الاخرين غادي يخطاو. فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفعلون. نديرو طيح لامبرياج خليها تمشي ساعة. نديرو كيما دارت لك ساهل. بعيد على مول الطاكسي بعيد عليه. كيبان عندك الطاكسي راه مريض ليه. الطريق ديالنا عامرة بشوية. ندير بريمي راه عندك شوية هكا لك شوية لامبرياج عاد الفرق. يلا سير بلاتي كسيري باش ما توليش بك اللور دوزي. بعد شوية باش ما نقصش الطريق.
امبرياج الحمد لله شتيوه. فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله تحية لناس الشرطة. طارق الملكي. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ سبحان الله جهة فيها الشتا مجهدة، جهة فيها إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف غيب شو غادي يمشي هو، خليه يمشي. يا السنيان عندها 70. تلقى حيد السنيان شوية. سيرها بعيد. بعيد. ما عنديش ماكدونالدز. يا تدور يا ندور، ما يمكنش انت انا وياك في نفس. هو راه عنده قف، طلق غير بشويه ما طلقش كلشي. زيديش بزاف غير بشويه، بعد شويه ليه. بعد شويه ليه. ديري غير شويه لامبرياج. بشويه زيد شويه زيد. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا ضرا وجئنا
ديما هاد ساهل. العيب التي حال ما تكسيريش، مشي ما تكسيريش، خليها تمشي هاكا، سيري هاكا دير عندي، ياك خليها تمشي هاكا لعندي، ساهل. بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. القوات المسلحة الملكية هاد النهار بلي غير ديال كشوية عليه وسير بلاتي بلي شعل الضوء ديال الفران. أوه ساهل. المازوط راه داير 11.40. لا هذا وصلوا 13 درهم بعدا 18 ليسونس. ساهل. 76 غادي يفوت. لا صافي سير. واه شوية بعيد عليهم شوية. ما تكسيرش. كنطلع لك كيما انا دابا خرجوا لها من الجن. حنا دابا راه عندنا الضوء احمر. شد شوية. يعني راه شعب الضغط راه مكسرين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بلا غير بشوية. ديما خصها تكون فوق 30 باش ما كيزرع شوية غير واحد شوية. وبركة ودائما مع سورة وصلنا لآخر ما تبقاش لوطو تهرهر. الآية الثانية. ايه بلاتي ما تكسيريش. التحق بنا توان ويريد أن بشوية رفع حيت هذا غادي يدخل شوية. تفسير هذا التدبر المبسط لسورة يوسف. الهدف من هذه الدروس كان هو يعني تقريب معاني القرآن الكريم. مجموعة ديال الناس الأخ الكريم أختي الكريمة يعني ملي تيقرا القرآن كيحس بأنه كاين واحد الحاجز بينه وبين القرآن. ديال الدرامي. يستمتع بالقرآن وما تيبقاش ليه بلا هذا كأنه لغة أخرى ماشي هو تيدرج بسهولة جدا خصوصا في الفهم. بشوية خليه يفوت على الطاكسي عاد شد الازرق. كيحس السينيال لتحت. يحس بواحد تأنيب ضمير لأنه هذا الفن شي مقيلة فيها ديري السكة ديال كذلك يتعامل إنه هو كل كلمة وراء كل حرف كاين معنى وكاين رسالة وكاين حكمة. فنحن نجتهد بشوية ما تكسيريش. قدر استطاعتنا وتبقى كلام الله تبارك وتعالى فوق كل كلام فوق كل بشوية يفوت فوق كل مرسيدس ونطلق. فوق كل يلا دوري الكرة. لأنه كلام روح. نكتب عليك رجع لعندي. القرآن ولا راني فاهم القرآن. الحقيقة ديالو لا يعلمها إلا الله. الحقيقة ديالو لا يعلمها إلا الله وما يعلم تاويله إلا الله وما يعلم تاويله إلا الله. فكيبقى هادشي كله اجتهادات ديال اجتهادات ديال المفسرين واجتهادات ديال الناس المتخصصين. ولكن القرآن ما كيبقى دائما خصم كيبقى دائما ولاد. كاينة آية ضروري. بواحد الشكل ربما
نعم شدي لي من حيت الاخر غادي يضرب. رديها دوزيام لومبرياج وهكذا. عندك تمشي شويه الفران ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما حيد لك الفران بشويه لومبرياج وسيريا وما أكثر الناس ولو حرصت. سيريا الآن يوحى. هذاك كان غادي يدور على اليسار غادي كرازين ماشي هذيك الدورة. ماشي هي الدور على الخط مش ممكن دروس عبر المستقبل. مازال ماشي هادي الخط. السؤال أخي الكريم أختي الكريمة أن قصة سيدنا يوسف ما تدورش في القرآن الكريم. ذكرت في هذا السؤال. يا مرحبا بكم في السطال. ولكن القصة ما تتعاونش. واه اليوم الجمعة كتكون حيت ما كاينش الامتحان فيهم. دير سير تحت بشويه غادي في الاتجاه المعاكس عاد نمشي وحده. زين الجواب روح يدور راه زين زعما غير بشويه غير فهمتي. شويه بعد سرح الفولا كان حسن من تجميع مرة بلاتي ما تكسيريش شويه عندي باغي نقربو الرياض ديالكم ويتهلا في يعني مسائل دنيوية. قصص بشويه أخرى خرا متكررة بحال سيدنا موسى والأنبياء كلهم كان الأصل ديال العداوة ماشي الدنيا. على سلام الأصل العداء لا راه كي مليح هو الدنيا.